في جلسة عادية وفي إحدى رومات الديسكورد المخفية قاعدين أنا وكم فارغ جاي نسولف، وفي لحظة مليئة بالعبثية وأثناء نقاش فارغ ما له أي معنى بين أشخاص فارغين وبدون أي سابق إنذار، وتماشيا مع الحديث الدائر بين هالأشخاص شغلت مقطع لجاسم الحجي صاحب هاي المقولة. والله العظيم عيب، شنو تضحك علينا؟ اي نعم عزيزي المشاهد، اني تافه لهالدرجة، بس هالسؤال يا عزيزي المشاهد عميق كلش وابد مو تافه. يلا حط اللايك على السريع وخل نسولف. لماذا نحن هنا؟ ليش دا نعيش بهذا الكوكب؟ واني كمخلوق بشري شنو مهمتي بهاي الحياة؟ اني ليش موجود؟ والمريخ والقمر وبقية الكواكب والمجرات وأمة لا اله الا الله ليش موجودة؟ شنو معنى الحياة وشنو الهدف من ان نستمر بالتنفس في ظل كمية لعبان النفس الموجودة بهذا الكوكب اللي شايل خشمة على المجرة لان دا يعيش بيه كم حيوان وكم شجرة؟ عزيزي المشاهد اكيد بطفولتك التعيسة كنت تسأل هيك اسئلة ما لها اي داعي. ماما شلون يسوون الاطفال؟ يما عيب. بابا أنا منين جيت؟ ولي منه ولي. وكبرت وبقت هاي الأسئلة تدور براسك. ليش جاي أقعد يوميا الصبح أدرس امتحن جيب درجات انجح لم فلوس وبالنهاية راح أموت شكو أتزوج وأخلف وراح يجي يوم ابني يموت؟ ليش دا أكتب هالسكريبت أصلا؟ وليش جاي أمنتج هذا الفيديو؟ خلاص بطلت ما منتج وأني ليش دا أحكي أصلا؟ سوي ميوت. شنو هالسوداوية هاي؟ عزيزي المشاهد بعيدا عن كمية السوداوية اللي انقالت قبل شوية أريد أقول لك أنت مو لوحدك. تفاجأت لو لا؟ تفاجأت لو لا؟ لك سوي روحك متفاجئ لك. الديانات يا عزيزي المشاهد جاوبت على هذا السؤال، ولكن كل دين يقول شكل. فالدين المسيحي مثلا يقول انه الله خلق الانسان حتى يتمتع بنعمة الوجود في الحضرة الالهية، بدليل انه الله ما يحتاج التمجيد او العبادة من الانسان، لان قبل الانسان كان اكو ملائكة هي اللي تعبد الله وتمجد بيه، فعلى شنو راح يخلق مخلوق ثاني لهيك غرض؟ اما الدين الاسلامي فعزيزي المشاهد الموضوع محسوم بنص القرآن، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. يعني الدين الاسلامي يقول انه هدف خلق الانسان والجان هو العبادة، مو لان الله محتاج احد يعبده، انما هو امر. فالحياة يا عزيزي المشاهد بالنهاية هي امتحان واختبار لمدى التزام الانسان بهاي الاوامر، وبالنهاية راح نتحاسب بيوم القيامة ولو نطب للجنة لو نطب للنار. وبعيدا عن الدين والاختلافات الموجودة بالاديان، خلونا نشوف التفسير البشري او المحاولات البشرية للجواب على هذا السؤال. وهنا يا عزيزي المشاهد ظهرت عدة فلسفات واراء للاجابة على هذا السؤال، ومن هاي الفلسفات هي الجوهر. فلسفة الجوهر هي يونانية الاصل والمنشأ، سولف بها خوينا ارسطو. هاي الفلسفة عزيزي المشاهد تقول انه كل شيء موجود بهاي الحياة إلى جوهر، وعلى سبيل المثال جوهر المبردة هو تبريد الجو اللي صمت أبونا. هاي المبردة سواء كانت إيرانية أو عراقية أو من أي منشأ ثاني، فالجوهر هو واحد واللي هو التبريد. تبدل القايش، تبدل الريشة، تحط قيس الخزعلي بمكان الماطور، يبقى الجوهر نفسه. قيس الخزعلي تجاوب بالنص معود تقول لي الجوهر مالتي شنو فضني. خويني العزيز هاي الفلسفة تقول لك إنه الجوهر مالتك موجود قبل لا أنت تنوجد أصلا، بس ما تقول لك شنو هذا الجوهر، ولهذا السبب لازم تعيش وتدور على الجوهر مالتك بنفسك. فلسفة ايش هاي؟ ما حلينا شيء، كل شيء ما استفادت. بشرفكم هي مالك لاوات اعيش طول عمري ادور على الجوهر مالتي. هي مالك لاوات. God is dead. God remains dead. And we have killed him. هذا كان نيتشه، وما تصدقون ايش قد كنت متردد اقول اسمه وايش قد عدت بالتسجيل لحد ما طلع اسمه بشكل يليق انه اقوله باليوتيوب. المهم صديقنا اللي ما راح اعيد اسمه بعد ما قال هيك واكل طن تنمر الناس نسبت الى الفلسفه العدميه. هاي الفلسفه تقول انه الحياه ما لها اي معنى وترفض كل المبادئ الدينيه والاخلاقيه، وهاي الفلسفه ما تتوقف لحد هنا. لا يا عزيزي، حسب هاي الفلسفه فانت من تنضج فكريا وتصير عدمي تترفع مرتبتك من حيوان الى انسان ناضج مدرك للعدميه. وضروري ان اذكر هنا يا عزيزي المشاهد انه العدميه اللي تنسب للي ما ينقال اسمه بالحقيقه تعود للاديب ابو علاء المعري. ابو علاء المعري يا عزيزي المشاهد كان عدمي متشائم لدرجه انه وصيته بعد ما يموت ان ينكتب على قبره هذا البيت الشعري: هذا جناه ابي علي وما جنيت على احد. عزيزي البومة وانت صافن بهذا البيت الشعري كان اكو شخص ثاني هم صافن بس مو هسه، انما عام 1835، واثناء هاي الصفنة كان يكتب يومياته وقال: الشيء المهم هو العثور على الحقيقة التي هي حقيقة بالنسبة لي، لإيجاد الفكرة التي أنا على استعداد للعيش والموت من أجلها. عزيزي المشاهد إذا ما فهمت الكلام اللي انقال قبل شوية فأنصحك أن ترتشف القهوة وتسمعها مرة ثانية. تعال معود تعال، ما صدقت تصير مثقف، تعال.
تعال خلينا نكمل تعال. سوريني غريغوري يا عزيزي المشاهد هو الاب الروحي للفلسفه الوجوديه، وهاي الفلسفه تقول انه الهدف من الحياه يجي بعد ما الانسان يعيش، يعني الوجود يسبق الهدف. بمعنى اوضح انه كل انسان بهالحياه بعد ما ينولد يكتشف معنى الحياه، وبشكل اوضح يا عزيزي المشاهد بعد ما شفتك اكتشفت انه اني انخلقت الك وانت انخلقت الي ايتها البومه الجميله. والعباس انتم ما تصير لكم تشاره، لان انتم جاي تبحثون عن معنى في حياه لا معنى لها. هذا البومه الثاني يا عزيزي المشاهد هو احد اصحاب الفكر العبثي واللي انتشر بشكل واسع بعد الحرب العالمية الثانية. كمية القتل والمجازر اللي صارت بالحرب العالمية الثانية خلت الناس تشوف انه الحياة ما لها اي معنى ولا اكو اي هدف ولا الله ولا اي شيء، بدليل انه كل القتل والدمار اللي صار كان المفروض الله يتدخل، وعدم تدخل الله في وقف هذه المجازر والمآسي دليل على انه الله ما موجود اصلا. الخلاصة عزيزي المشاهد اكو هواية ناس حاولت تجاوب على هذا السؤال، وكل واحد عنده وجهة نظر مختلفة، وهاي كانت جزء من الفلسفات والآراء الموجودة. وبصراحة هاي خوش فرصة حتى اتفلسف شوية، لان انا هم بشر مثلهم وافكر ويا نفسي، وهذا السؤال كان من اكثر الاسئلة اللي افترت براسي، فخليني احكي لك تجربة شخصية. الدراسات الخاصة بالموت الوشيك او الDNA تقول انه الانسان لما يقترب من الموت يشوف شريط حياته كله بثواني، الاشياء اللي سواها الزينة والمو-زينة، المواقف المحزنة والسعيدة، الناس اللي ساعدهم واللي اساء لهم، وكل التجارب الجيدة والسيئة اللي صارت بحياته حيشوفها قدام عينه خلال ثواني بسيطة. بيوم من الايام وقبل النوم وكالعادة لازم اقعد افكر ويا نفسي شي 10 ساعات، وفجأة يا عزيزي المشاهد حسيت بكمية خوف ما مرت علي ابدا. الخوف هذا كان من الموت، وحتى اكون دقيق اكثر ما كنت خايف من الموت، انما ايش راح يصير اذا متت واني ايش سويت بحياتي اساسا، وشلون راح يكون شريط حياتي اذا شفته، واستنتجت انه راح يكون شريط ممل كلش. كانت لحظة مخيفة كلش وما راح انساها ابدا، لان من هاي اللحظة تغير تفكيري بالكامل. هاي اللحظة يا عزيزي خلتني ان احاول بكل جهدي ان اخلي الشريط اللي يمر قدام عيني لما اموت شريط يستحق المشاهدة. دائما احاول ان يكون هذا الشريط مليان اشياء افتخر بيها، وما اندم ولو للحظة انه اني عشت حياتي هدر باشياء ما تستاهل ولا الها قيمة. تخيل يا عزيزي ان يكون هذا الشريط مليان تعاسة وفشل وهدر للوقت والفرص. تخيل ان يكون شريط حياتك ممل وما يستحق المشاهدة. تخيل يا عزيزي بالثواني الاخيرة من حياتك ان تكتشف انك كنت عايش حياة تافهة وما بيها اي شيء يستحق الذكر. فخلي شريط حياتك يستحق المشاهدة، لانك بهاي اللحظة جاي تسجله. هاي معنى الحياة بالنسبة لي، واني عايش حتى اخلي هالشريط يستحق المشاهدة. فقوم سوي لك شغلة، وهاي بوصل خشمك. اذا عجبك الفيديو لا تبخل علي بلايك بسيط، هالشي كلش راح يساعدني ويساعد القناة، وسوي شير لاصدقائك اذا حبيت كلش يعني. ولا ننسى ان نشكر داعمين القناة بالباتريون، شكر كلش كبير لكم. رابط الدعم المادي راح تلقوها بالوصف.